السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد. الإخوان، صراحة الظاهرة اللي كثرات ديال الدراري الصغار في القهوة صراحة راه عيبة. حتى فين هما هاد الآباء هادو؟ واش الآباء اللي حنا كنتسناو البركة ديالهم هما اللي كيعطيوهم الفلوس باش كيجيو للقهوة بالمباركة ديالهم؟ كيصدعوا بنادم اصاحبي الهضرة، والدري كيقول لك ناري خسرنا، ناري تقصينا، كيدوي على الريال ولا كيدوي على فريق اخر ولا البارسا. حشومه، عيب عيب هادشي هذا. الدري ولات 11 عام، 7 سنين، 8 سنين، عيبه. القهوة ولات عامرة بالدراري الصغار، راه حشومه. حنا كنا صغار ما كناش كندوزو حتى قدام القهوة، قاعد تدخل لها. اما باش تقول لي غيخلص عليك باك راك كتحلم، راك تيها العار لا اشري لك سروال، ماشي غيخلص عليك قهوة. ولا واخا كان حنا فوق ديالنا نقولوا حنا مثلا السينما وكذا، والله لا خدتي ريال بالله وربي. ولادكم كيف ربوكم والديكم، الله يرحم لكم الوالدين. ما بزاف لا خرجتوا على الدراري، لا خرجتوهم ما عطيتهم شي حاجة كبر منهم. تخسر عليه قهوة 240 ريال حتى الليل، ويعلم الله في النهار شحال واخد، وفي الاخر تجي تقول لي انا بطاطا زادوا فيها 10 وهذه زادوا فيها درهم، تا ولدك مدي 1000 ريال. تقول واحد بالله مشطار الرجيم. راه دابا الجيل اللي خاسر راه ماشي الجيل ديال الابناء، راه الجيل ديال الاباء. باش تفهموا، راه الجيل ديال الاباء اللي ما عرفش يربي الابناء. اما الابناء راه باقيين هما هما، باقى الحمل 9 شهور، باقى الولادة عاديه، باقي تيرضع، باقي كذا. راه الاباء اللي عيانين صاي بقى فيهم ما يتلبق صافي. ولا الدري تيحكم فيه 7 سنين، ولا الدري غادي مريح في قهوه، عيب. وما تيحشموش، ما فيهمش الحياة كاع بالبته، يغوتوا هادي عادي. حنا كنا تقدر تدخل القهوة بالحشمه تبغي يسخرك شي واحد القهوة كتحشم. الظاهرة خايبة هادي، وهما القهاوي خصهم يراعيو في هذه القضيه. ما بقاش تبان لي مع الفلوس، الدري الصغير ما عنده ما يدير به، ناقص 18 عام. وانا كناشد الدولة هنا تدخل، الشرطة تدخل، الشرطة خصها تدخل في هذا الشيء هذا. الدري عنده قل من 18 عام ما يدخلش القهوة واخا يكون معاه باه كاع. عيب هذا الشيء هذا. كنخرجوا على المجتمع كنقولوا مالهم خرجوا هكا، راه حنا السبب. راه خص بنادم يعرف حنا السبب، يوجه النعت لراسو، مابقاش يكذب الزنقة كذا هادي هادي. لا، راه انت ما فيك ما يتلبق. ما نبغيش نطول الفيديو، راه شلا ما يتقال في هذا الامر هذا الاخوان، ما كنبغيش نطول الفيديو. رمضان مبارك وسعيد. نتمنى يوصل هذا ال message ولو 10%. ورمضان مبارك سعيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.